السوفل. جمع السوفل. السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو كما شفتوا اليوم غيكون عبارة على story time، ما يكونش طويل، يكون قصير. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نعاود فيه واحد المشكل اللي طرا ليا الاخر ديال هاد السيمانة هادي، مشكل ما بغيت حتى شي واحد يطرا ليه، وهو اللي خلاني انني غبرت عليكم شوية هاد السيمانات، ولا ما عقلتش شحال، ولكن جوج سيمانات كنت خدام على واحد الفيديو، ولكن هاد المشكل هذا هو اللي خلاني شوية م dérangé. المهم على بركة الله نبدا معكم الفيديو، نبدا معكم story ولا القصة كيفاش طرا لي هاد المشكل هذا. ما علينا. باش غنبدا، كنت خدام كيف العاده، خدام ما عليا ما بيا. قربت لديك الساعة قربت 8 العشيه، انا جالس في الخدمه، تا جا عندي خويا مولف. خويا مرة مرة كيدوز عندي ملي كنكون خارج انا، donc كنسكن في centre-ville وخدام في centre-ville، ما كنحتاجش نمشي بالطوموبيل، donc كنمشي في مترو، عندي تقريبا 3 ديال les stations ديال المترو كنوصل، donc قريبه. بعض المرات كاع في الصيف كنمشي على رجليا. داكشي علاش كما قلت لكم، فهمتي، كنكون خدام. دابا مع البرد والثلج والبرد، مرة مرة كيجي عندي خويا، كيكون دايز كيجي عندي كيلوحني معاه للدار. هادشي اللي كاين. انا جالس خدام حتى جا عندي خويا، دخل عندي للخدمه: السلام نوفل، كي داير؟ واش ساليتي؟ نمشيو؟ داكشي اللي كاين. قلت ليه انا راه قربت نسالي، عطيني 5 دقائق، غادي غير نقاد الحساب ديالي، نقاد المسائل ديالي، نهز الجاكيطه ديالي ونخرج عندك. داكشي اللي كاين. هو فاش جا حط الطوموبيل قدام بلاصة فين خدام انايا، خلاها ودخل عندي. normalement ديما كنديرو نفس القضيه، ديما كنديرو بحال هكا، كيجي عندي الا عيط ليا في التليفون، بعض المرات كيعيط ليا في التليفون تيقول لي واش ساليت ولا مازال. الا كنت ساليت كنقول له انا ساليت، انا خارج عندك. ما كنت ساليت كاع، بعض المرات كيدخل هو عندي حتى لداخل. كل مرة شنو، مرة كيدخل عندي كيشوف، مرة ما كنجاوبوش في التليفون كيدخل. ديك المرة ما عيطش ليا، هاد المرة هادي ما عيطش ليا، جا direct دخل عندي لداخل. المهم ما علينا. هاد الوقيته هادي هو حاجاكم دخل الطواليت، انا مشيت كنقاد في المسائل ديالي، خرج اللي خارجين كنديروها ما كنلقاوش طوموبيل. اواه، قلت له واش حاط هنا طوموبيل؟ قال لي يلاه حطيتها دابا صح، ما كملناش 5 دقائق ودخلت عندك. قلت له هو، قلت له كون لقيتي حكون كانت محطوطة كون لقيناها. كنديروها تجبنا لنا الطوموبيله زايد بها واحد خونا، غادي غادي غادي، تجبنا لنا قدامنا feu rouge، كدير تبعها، ما عرفنا ما نديرو، تلفت، ما فهمنا والو. هو حطيتي طوموبيل دخلتي عندي. المشكلة انه بقاو السوارت في الداخل. السوارت ملي بقاو لداخل، خونا جا طل، بانوا ليه السوارت، دخل démarra وزاد، فهمتي. صافي ما علينا. درت لقيت واحد الدري تما واقف نيت حدا الخدمه، مغربي. قلت ليه السلام، قلت له واش قلت ليه شتي هاد خونا هذا اللي هزنا الطوموبيل وهذا؟ قال لي اه. راه جا سولني، قال لي واش الطوموبيله ديالك؟ قلت ليه لا. هو يبان لي كيقلب ومشى دخل. شفت فيه، قلت ليه واش صاحبي، قلت ليه ما ماشيش كي داير ما. قال لي راه عزية، هو راه كحل ولابس سروال ديال الجين. قال لي تيبان بحال شي واحد homeless، فهمتي، بحال شي واحد، بحال شي شمكار. قلت ليه OK، وقلت ليه واش سميتو؟ وكان بوحدو؟ ما كان مع شي واحد؟ قال لي كان بوحدو. المهم ما علينا. الدري ما عرفش. normalement من بعد انا فكرت فيها، انا اخويا قلنا au moins واحد الدري، فهمتي، بان لك واحد خونا بحال شمكار جاي يسولك على الطوموبيل، واخا ما تكونش كاع ديالي، ما تكون ديال شي واحد اخر قاوري كيما كان نوعو، normalement غادي تقول ليه علاش كتسول، ريح، فهمتي، غتحبسو. خونا ما داش فيه بالراس وحياته هذيك، ما نقدروش ندخلو فيه، يقدر هو يكون ما باغيش يتدخل، من حقه. ما علينا. صافي هادشي اللي كاين. هزيت تليفون 911، الو الو، طوموبيله تشفرات ليا من هنا، من هاد l'adresse هادي. OK، كي دايرة الطوموبيل؟ واش شفتي شكون اللي شفرها؟ عطاتهم المواصفات اللي قال لي ديك الدري. قلت لهم راه خونا كي داير كي داير، يلا تشفرات دابا، ما كان même pas 5 دقائق. مشى في liste اين طوموبيل، هاد الطوموبيل شناهي اللون ديالها، فين انت؟ انا في الخدمه. المهم ديك الاسئلة ديالهم هما، قالوا لي صافي هما جايين عندك بوليس. المهم بقيت كنتسنى، ما جا لا بوليس لا والو. 30 دقيقه، عاودت عيطت جوج المرات. كما قلت لكم انا في centre-ville خدام، وقريب ليا centre ville تما فين كيلعبوا الهوكي، وكان ماتش ديال les Montréal les Canadiens. صافي بقيت مريح كنتسنى، عاودت عيطت لهم جوج مرات، قالك c'est normal، هما البوليس جايين، هما البوليس جايين. دازت 30 دقيقه، صافي ما بقيتش كنتسنى. شتي مشيت انا وخويا، قريب ليا واحد poste شويه، مشينا تنتمشاو، دخلنا عندهم، السلام السلام، شنو كاين شنو كاين؟ راني عيطت، ما جا عندي حتى شي بوليسي. صافي قال لي، عطاني واحد الورقه، قال لي هاك دير rapport شنو طرا وداكشي. كتبت ليه rapport داكشي، صافي عطيته ليه، خدا داكشي، عطاني واحد الورقة صغيرة فيها واحد numéro de rapport، قال لي عيط على l'assurance. عيطت على l'assurance، قلت لهم راه الطوموبيله تشفرات لي هادي، ماشي لو وقعت شي حاجة الله يحفظ، فهمتي، كان باش ما نبقاش محمل المسؤولية ديالها، راها مشفوره، حيت بنادم فهمتي يشفرها بحال هكا، يقدر يمشي يشفر بها، يقدر يمشي يضرب بها شي واحد في الطريق، فهمتي. اللهم كتعيط كتعلم بعدا باش كتخرج راسك من هادشي. داكشي اللي كاين، عيطت على l'assurance، صافي قالوا لي l'expert راه عيط لك. جات بالسبت، هادشي طرا ليا بالسبت اللي فات، قال لي l'expert راه عيط لك نهار اثنين. المهم هادشي طرا ليا بالليل عاوتاني، والسبت كانوا سادين l'assurance. هضرت مع service d'urgence، هما اللي قالوا لي هادشي. المهم قيدوا داكشي كامل، داروها، طلعت لي في l'application comme quoi la voiture en vol. هادشي اللي كاين. المهم ما علينا، سالينا، خرجنا، مشينا انا وخويا للدار مريحين. عيطوا لي البوليس، قالوا لي بغينا نتاكدوا معاك وشنو هو، ما عرفتش شنو كنسولني يا ربي. قبل ما نوصل للدار عيطوا لي البوليس، قال لي راه انت درتي ال rapport وهادي، راه حنايا عندنا la plaque ديالك، راه حنا صيفطنا لكاع زعما البوليس اللي كاينين تما في جهة centre-ville وفي مونريال كامله، طلعنا ال plaque ديالك comme quoi راه الطوموبيل عندكم vol، الا كانت شي حاجة راه نعيطوا لك. OK، شكرا. المهم داكشي اللي كاين، بقات داز لحد ما كاين والو، ما عيطوا ليا، ما عيط ليا حتى شي حد. فهاد الوقت المهم تلاقي الدراري اللي كنعرفو داكشي كاملين، صيفط لهم التصويره ديال البلاكه ديالي، au cas où بنادم شي واحد في الدراري كان دايز بانت ليه ولا هادي راه يعيط ليه ولا يعيط على البوليس. داكشي اللي كاين. الدري صاحبي حمزة بالليل مع شي 5 الصباح كان برا. هادشي بالحد الحد اثنين، 5 الصباح ديال الاثنين هي الحد بالليل زعما. المهم 5 الصباح غادي بحال هكا قريب للدار، قريب للدار فين ساكن انايا، دايز مشى دخل كياكل شي لعيبه، خرج تيبان ليه، بان ليه واحد عزي باينه فيه شمكار وهادي، صافي ما داش فيه، مشى هز الطوموبيله ديالو دار. الدورة اللي دار كتبان ليه طوموبيلتي واقفة مشعوله، مشعولين الضوا وجالسين فيها ثلاثة ديال العوازه ومعاهم بنت، ثلاثة ديال العوازه ومعاهم بنت. à part خونا هذاك عزيز اللي قال لي باينة فيه شمكار، هو خونا اللي دا ليا الطوموبيل. هو فاش دار لقادو كانوا جالسين فهمتي، وبلاصه اللي كيسوق ما فيها حتى شي واحد. عاد باش هو منين شاف الطوموبيله ديالي عيط لي، قال لي راه طوموبيلتك كاينه هنايا، انا غنعيط على البوليس، المهم نتايا جي عندي دابا، انا هنايا بلاصة حدايا حدا الدار. لبس، فقت من النعاس، انا كنت ناعس، فقت لبست برديله جاكيطه، هبط direct، هبط كنجري، عيطت على البوليس في l'ascenseur نيت كنصوني على البوليس. صونيت لهم، جاوبوني، قالوا لي راه déjà واحد عيط، راه البوليس déjà راه قراب يوصلوا لك. OK ساليت، خرجت من l'immeuble كنجري. الوقت اللي وصلت كنلقى الدري صاحبي حمزة واقف مع البوليس حدا الطوموبيل. دوك الثلاثة ديال الدراري، دوك الثلاثة وديك البنت اللي كانوا خرجوا من الطوموبيل. هو منين تم راجع وبانوا ليه البوليس وقفوا، شنو دار؟ ما طلعش للطوموبيل. الاخرين خرجوا زادوا، ما هضروش مع البوليس، وهو حتى جا قرب لهم بحال هكا ويبانوا ليه صحابو خرجوا، دار راسو بحال ما كاينش معاهم كاع. هو دار. ديك الوقيته انا وصلت، صافي هضرت مع البوليس، سلام سلام. المهم قلت لهم راه الطوموبيله ديالي راه déjà ديال rapport، جبت معايا منين كنت جاي، جبت معايا الورقة اللي عطاوني البوليس ديال ال rapport، بحال اللي كنقولوا حنا ديال déclaration، فيها ال numéro داكشي. قلت لها انت راهي الطوموبيله ديالي، ها ال numéro ديال déclaration، وهي ال déclaration اللي كنت درت نهار السبت فاش مشات ليا الطوموبيل. عصباتني البوليسيه، ما نكذبش عليكم، ما جوج ديال البوليسيات كانوا بنات، بقاو كيهضروا معايا واش حنايا ودابا حنا ما شديناش لداخل، كيفاش غادي نبروفيو باللي هو اللي كان سايق طوموبيل؟ قلت لها déjà شفتي صحابو والمواصفات اللي كنت نيت عطيتكم في ال poste ديال البوليس نهار السبت، كانوا la même، نفس الحوايج كاع اللي كان قال لي الدري لابس هما اللي لابس نيت. قلت لها المهم au moins غير زعما هبطوا وقفوا وسولهم، déjà راه كانوا وحدين هاد الثلاثة هادو اللي كاينين غاديين معاه دابا راه كانوا في طوموبيل داخل، donc شفتوهم كانوا في طوموبيل وخرجوا. قالت لي لا، وما حنا. خصنا شي حاجة كتبروفي لنا انه هو كان معاهم في الطوموبيل. قلت له OK، عندك الحق، mais راه غيمشي، راه غيهرب. حنا كنشوفوا فيه هو غادي وغادي وغادي يدور. هو في الاول بحال قلتي ما بغاش يهرب direct، بغا يبين بانه ما بحال قلتي، فهمتي، بغا يصمكها. دار تم غادي. انا بقات تهضر معايا بوليسيه بزاف، خونا تيبان ليا غادي كيبعد. درت عند الدري، قلت ليه حمزة خويا، قلت له ما نبقاوش نهضروا مع هادي بزاف، انا راه غنمشي نتبعو. داكشي اللي درت نيت، خليت البوليس تما، مشيت تبعتو الدوره، دار مع واحد الدوره، تبعتو انا كنجري. قربت لديك الدورة باش ما يجريش معايا، وقفت، درت، بان لي حدايا، ما مشى، ما كيجري ما والو. تقلت انا، بقيت غادي بشوية من موراه. شك، عرف شي لعيبة ماشي جا ليه. بقى غادي وكيدور كيشوف فيه، غادي وكيدور كيشوف فيه، داير راسي بحال ما تابعو لا هو لا والو. صافي، واحد شوية تبان لي طوموبيل ديال البوليس جاي في l'interdit تابعاني وشاعله الضواو. صافي عرفت، فهمتي، قلت هذا 100% غادي يشوف، يا اما غيهرب، فهمتي، ماشي يا اما يهرب، 100% غيهرب. قلت صافي، ملي وصلت لهاد الدرجة هادي انا غنجري غنقصدو. داكشي اللي درت، جريت قصدتهم من القدام. هما جاو مكسرين، البوليس جاو ما يبراكيو، براكاو جهتي. خرجت بوليس هي كتجري، قالت لي حيد انت، سير بعد. مشات وقفات عليه هو، قالت ليه وقف، دور، عطاني يديك. دارت ليه les menottes، بقات كتقلب فيه. قالت له واش انت اللي كنتي راكب ديك الطوموبيل؟ قال لها لا. جاي ديك الدري صاحبي حمزه، قال لها انا شفتو هو كان راكب، فهمتي. هو déjà تلاقى معاه في تما في La Belle Province وكان راجع، حتى شاف البوليس وقفو تما عاد باش دار. ونفس كما قلت لكم، نفس المواصفات اللي عطانا الدري هما هما. وباش وداكشي اللي غيأكد هو انه ملي كتتقلب فيه لقات عنده واحد القران في الجيب ديال الجاكيطه، وقران ديالي كان في الطوموبيل ديالي معاه. جبداتو من تما، بقات كتجبد، جبدات ليه الحوايج، داكشي كامل اللي عنده، فلوس، فهمتي. كان عنده واحد الراديو في الجيب، كانت عنده كانيطه دايرة في الجيب حتى هي، القران جبداتهم حطاتهم تما في الارض. قلت لها هذاك راه قران ديالي، زعما هزيه من الارض، عطيني ديالي. قالت لي باش عرفتو ديالك؟ واش كاتب فيه سميتك؟ قلت لها داك قران، انا كيفاش نكتب فيه سميتك؟ قلت لها داك قران، قلت لها راه حليه غادي تلقيه قران مكتوب بالعربيه. قالت لي، بقات كتشوف، قالت لي شنو هو قران؟ قلت انا فهم، بديت كنتعصب ديك الساعه صاحبي. قلت لها كيفاش شنو هو قران؟ قلت لها شنو، كيفاش قران؟ قلت لها la Bible des musulmans. ما فهمتي، ما عرفتش الشرح، قوت ما هربوا ليه كاع الشروحات، فهمتي. خرجت لي la Bible des musulmans. قلت لها le Coran. ما خدتنا كنقول لها le Coran، كتقول لي شنو هو قران؟ كطلع عليا، bien sûr هي عارفه شنو هو. عاد مشيت هزاتو عطاتو لي، حيت حطاتو في الارض، فهمتي، عطاتو لي، شديتو انا، صافي حطيتو عندي. بقات كتسول فيه مرة مرة كيدور كيشوف فيا، كنشوف فيه. واحد شوية تقول لي اجي انت سير بعد. انا وداك الدري نيت صاحبي حمزة مشينا بعدنا. بقات كتسول فيه، كتسول فينا هما السوارت، حيت فاش مشى هو دا معاه السوارت. فاش ما كريا بعضياتهم خافوا من يديماريو الطوموبيل ويزيدوا، خرج خلاهم في الطوموبيل ومشى دا معاه السوارت. فينا هما السوارت؟ قال لها ما عنديش السوارت. effectivement قلباتو، ما كاين لا سوارت لا والو. فاش دا الطوموبيل نهار السبت كانت فيها banale ديال خويا، فيها بسطام ديالو، فيها les cartes bancaires، permis مغربي، carte nationale مغربيه، كانت عنده اللور قبيات، جاكيطه اللور. المهم ماشي مشكل، قدنا ال sac ديك ال permis باش كيسوق هنايا، donc étudiant هو هنايا نورا كيسوق permis مغربي، مازال ما عندوش permis ديال كيبيك. صافي، قلت لها سولي على جيت عنده، قالت لي راه ما عنده حتى شي حاجه، حتى السوارت ما لقيناهمش عنده. قلت لها OK، قلت لها normalement خصكم تسولوه، حاولوا تحققوا معاه فين درتي السوارت، فين هي ال sac. قالوا لنا راه كان عندك sac ديتيه معاك، عطينا ال sac وهادي. المهم قالت لي راني سولتو وما بغاش، قالنا ما عنديش. قلت لها OK، ماشي مشكل، صافي. واش زعما غديوه لل poste ولا شنو باش يكملوا معاه اسئلة ولا يشوفوا شنو كاين؟ قالت لي لا، ما نديوه لا poste لا والو، غنحاولوا نبقاو نسولو هنا حتى يقولنا شنو كاين. قلت لها OK، ماشي مشكل. كان البرد ديك الساعه، شي ناقص 22 ولا ناقص 21، 5 الصباح. طلعاتو للطوموبيل وطلعوا مع الطوموبيل. بقيت انا وديك الدري برا قدام الطوموبيل ديال البوليس كنتسناو، كيهضروا معاه كيهضروا معاه، مرة مرة كيدور عندي كيشوف فيا بالزجاج وكيبدا يدير لي ديك اللعيبة ديال ها، كيطلع عليا. واحد شوية عصبني، صافي مشيت تميت قاصده جهة الزجاج، بديت كنعاير فيه. خرجت من الطوموبيل، قالت لي راه غادي نشدك الا بقيتي كتجي هنايا وتبقى تغوت بحال هكا، راه غادي نشدك حتى نتايا، ندير لك زعما les menottes ندخلك حداه، سير بعد. قلت لها OK. مشيت رجعت للور، بقيت واقف انا الدري كنتسناهم يساليو معاه. داكشي اللي كاين. دازت واحد شويه، شي 5 دقائق، 10 دقائق، 5 دقائق بحال هكا، خرجت عندي جايبه لي واحد اللعيبه، واحد الورقة كبيرة هي والستيلو. قالت لي: ها هو ال rapport هذاك، كتب لنا كاع هاد les détails اللي طراو دابا. لا OK، مشيت كنكتب انا وديك الدريني صاحبي، حتى هو كتب، عمر، هو عمر داكشي اللي طرا قبل في ال resto اللي تلاقى معاه فيها، وكيفاش لقى الطوموبيل، وكيف واش عيط ليهم، شكون اللي كان داخل، واش شفتي هادوك كانوا داخل شنو كانوا كيديروا هادي. المهم les détails كاملين كتبهم. صافي كملناهم، مشيت عيط لها، مشيت عند الطوموبيل، قلت لها هما les او ال rapport ديالنا راه كتبناه، ها كي شداتو. صافي دخلات عاوتاني للطوموبيل، جلست شي 2 دقايق بحال هكا، خرجات حلات ليه الباب، حيدات ليه ال menottes. تيبان لي خونا محيده ليه ال menottes، ما فهمت والو انا عندنا. قلت لها: y a quoi؟ قالت لي: هضرنا معاه، درنا ليه rapport، ولكن هو تيقول لك ماشي هو اللي كان عنده طوموبيل، وما عندوش السوارات، وما عنده حتى شي sac، وماشي هو اصلا، و il a le droit de garder silence. قلت لها: شنو هو؟ قلت لها: انت كتجي كتلقي عنده قران ديالي ياك؟ واحد الحاجه غادي طرا تما في هذيك la période هادي، هما فاش جاو كانوا déjà ديكلاراو لواحد البوليس اخرين، قالوا لهم على قبل la situation ديالنا وشنو طاري وداكشي. قالت لي استدعات بوليس اخرين، جاو مشاو direct للطوموبيل، حيت déjà فاش جات هي قالت لنا حتى واحد ما يقيس الطوموبيل. ديك الساعة جا خويا تا هو، قلت ليه بقى واقف حدا الطوموبيل، ما تدخل ليها ما والو. جا واحد البوليس، دخلوا قلبوا الطوموبيل، ما تعرف شنو كاين، فهمتي؟ هما normalement هادشي اللي كيدار اصلا، ما كيخليوكش تطلع الطوموبيل، حيت لداخل الطوموبيل ما تعرفش، يقدروا يكونوا قاتلين شي واحد دايرينه في الطوموبيل، يقدروا يكونوا شافرين شي حاجة في الطوموبيل. donc انت كتحيد حتى تيجيو البوليس كيقلبوها، كيسالوا البوليس، عاد باش انت كتقدر، عاد باش كيعطوك la permission باش تطلع للطوموبيل. داكشي اللي كان نيت، جا واحد البوليسي دخل قلب الطوموبيل كامله، لقى فيها une valise ديالو، واحد valise ديال 10 كيلو لقاها تما، محلها قلبها كامل، لقى فيها tenue ديال ميسي مشفور مازال بالتيكيتا ديالو، لقى فيها جوج جينات بالتيكيتا، نضاضر ديال ال ski بالتيكيتا سونيك، واحد ال casque ديال سوني مازال جداد، كلشي مشفور، كلشي بالتيكيتا ديالو، وشي لعيب، شي تخربيقات اخرين، واحد الراديو ديالو. المهم هادشي كامل لقاه في وسط ديك الفاليزه. لقى واحد الشيك ديالي، شيك فيه سميتي وكنيتي، تا هو حاطو عنده في la valise. هما فاش سولوه تما قال لهم من بعد، قال لهم راه عندي واحد الفاليزه ديالي في الطوموبيل. هادي كتكونفيرمي ان الطوموبيل كان جالس فيها، mais هو على حساب ما قال لي البوليس الاخر، كان كيقول لهم بلي راه كنت معاهم ولكن ماشي انا شافر الطوموبيل، زعما ماشي انايا، فهمتي؟ المهم ما علينا، يلا كما قلت لكم، يلا خرجاتو، حيدات لي ال menottes وداكشي باش يمشي. قلت لها انايا صافي، واش زعما ما هاد كاع هاد les preuves هادو اللي كاينين ما وكتقول لي بلي مازال ما عندكمش une preuve ولا عنده الحق يغاردي silence؟ راه déjà لقيتو الشيك ديالي، ولقيتو عنده قران ديالي كان في الطوموبيل. واخا كاع ما نتوما مأكدينش بانه هو اللي شافر الطوموبيل، au moins ديوه لل poste ديال البوليس، تستجوبوه، تقول ليه انت كنتي في الطوموبيل، ماشي انت كنتي شافر، شكون اللي كان شافر؟ ولا normalement ديال logique، شكون اللي كان شافر؟ شكون اللي كان؟ الا ما كنتيش نتايا، شكون اللي كنتي معاهم؟ تبتات عليك انك كنتي معاهم، فاليزا ديالك كاينه تما، لقينا عندك شيك في الفاليزه ديال الدري مول الطوموبيل، لقينا عندك القران ديالو، donc au moins قلنا شكون اللي كان شافر الطوموبيل. ما علينا، ما درتش مع الخدمة هادي. قلت لها: صافي، واش هادشي اللي كاين؟ هادشي اللي ديروا معاه يمشي؟ قلت لك لا صافي، راه حنا درنا ليه rapport، عطيناه ليه، راه غتبقى تسنى من دابا شي 2 mois غادي يعيطوا لك باش تمشي انت وياه لل cour قدام le juge وتشوفوا شنو كاين. بقيت كنشوف، قلت لها: OK، هادي هي الخدمة ديالك دابا، انت ساليتي خدمتك؟ قالت لي: c'est bon. ديك الوقيته كانت مازال واقف حدانا، هو شاد ديك الورقة ديال ال rapport، شنو غيدير لها؟ غادي يشدها، غادي يشوف فيها بحال هكا، غادي يقطعها حداها، قطع ديك الورقة كامله، قطعها ويلوحها حداها في الارض. شافت فيه بحال هكا، ما هضرات معاه ما والو. وانا تنزيد نتعصب وانا نقول لها، قلت لها: هذاك هادشي كون داروا هذا عندنا حنا في بلادنا، كون راه زعما شاف الاخر، كون كاع ما غادي يطلقوه، غادي يديوه، غادي يشوف شحال من حاجة اللي غيديروا معاه، شحال من حاجة باش يخليوه انه يعترف ولا يقول لكم فين كاين السوارت وفين كاين هادشي. قالت لي: حنا هنا في كندا هذه هي la loi، ما نقدروش نهضروا معاه، il a le droit de garder silence. انا كنهضر معاه وهي كتقول لي، قالت لي شي مليون مره: il a le droit de garder silence. قلت لها: OK. قلت لها: نتوما درتو، نتوما ساليتو خدمتكم ياك؟ قالت لي: اه. قلت لها: صافي، انا تبدا خدمتي دابا انا. قالت لي: كيفاش؟ شنو هو الخدمة ديالك؟ قلت لها: انت تشوفي شنو هي الخدمة ديالك. وانا نتم قاصده. ديك الساعة هو زاد تم غادي. من قاصدو مع وصلت حداه، هو يدور عندي، شافني ويبدا يغوت. بدا كيغوت: il me menace وهادي وباغي يقتلني، وتيقول لي نقتلك، وتيغوت بالغوات. لقيتو يتم جاية البوليسيه كتجري، جات جهتي بحال هكا، شداتني، رجعتني اللور، قالت لي: شنو كدير؟ غادي هادشي اللي كدير فيه غادي زعما غادي نتابعوك عليه وهادي، خاصك تمشي، t'as pas le droit باش انك تسويفيه وهادي. قلت لها، وانا نقول لها، قلت لها: عندك انت une preuve comme quoi انا سويفيتو ولا بغيت نضربو ولا درت ليه شي حاجه؟ قلت لها: هادشي كامل قدامك، ما عندكش une preuve، donc ما عندكش حق تهضري معايا. قالت لي: لا، سير حيد، بحال هكا. المهم بقات كتقول لي: سير حيد، سير بعاد وداكشي. وهي تمشي عنده، جراتو هو، دخلاتو عاوتاني للطوموبيل، وهي تعيط على عاوتاني، عيطات على الطوموبيلات ديال البوليس باش يجيو. بلا بحال الوضع بدا كيخرج على السيطره. المهم داكشي اللي كان نيت، ديك الساعة ما كملاتش دقيقه، حضروا جوج طوموبيلات اخرين ديال البوليس، وقفوا. في ديك الوقيته هي مشات عيطات لي على طاكسي. شو دابا انا في هادشي كامل، انا هو اللي normalement مشات لي الطوموبيل، ولكن التعامل اللي تعاملوا معاه هو بحال هو اللي انا اللي شافر الطوموبيل. انا بعد ما في ديك الوقيته وليت كنقول واقيلا هادي راه ماشي طوموبيلتي وانا شافرها، وتلفت وكنقول لهم باللي لا، راه طوموبيلتي، حيت هادشي اللي بان ليا انايا. بقوت ما فهمت والو، هادشي اللي ولا تيبان ليا. ما علينا، وصل الطاكسي، خرجوه، مشاو داوه للطاكسي. مع وصل الطاكسي، جينا واحد دايزين، واحد جوج دراري جزائريين، شافوا ديك المنظر بحال هكا، شافوه فيه، تيعرفوه. المهم تا هما معاه جاو عنده، تمو قاصدينو، هضروا معاه، قالوا ليه لقينا، بداو كيتغاوتو هما وياه: 150 دولار ديالنا ديال البارح وهادي. هو ما عرفت شنو تيقول لهم: دابا عندي مشكل تنرجع وهادي. والله ما تمشي، عطيني 150. هادشي راه قدام البوليس، نقول لكم راه حدا البوليسيه اللي غادا به للطاكسي، ما خلاوش يطلع للطاكسي. المهم بقاو تشانقوا معاه قدام البوليس، انا ما فهمت والو، مشانقين معاه بحال هكا، الاخر كيجر، الاخر كيجر، داو ليه ما عرفتش 40 دولار من جيبو. والبوليسيه راه الاخر ساعه، البوليسيه ودوك البوليس اللي جاو مع بقاو مازالين بعاد شوية جالسين في الطوموبيل. البوليسيه ما فهمت والو وما دارت حتى شي، ما رياجات ما والو، فهمتي؟ كتشوفهم كيديروا بحال هكاك بيناتهم، ما بقاش كتشوف بحال ما فهمت والو. مع داو ليهم بحال هذيك 40 دولار، البوليسيه الثانية شنو غدير؟ جبدات الفردي، جبدات الفردي ويتهزوا، بدات تغوت عليهم: حيدوا من تما وهادي. صافي الدراري مع شافوا الاخرى هزات الفردي وهادي، وما يرجعوا للور. المهم بداو على هذا: راه كتسالنا 40 دولار وهادي. هو طلع ديك الساعة الطاكسي. دابا هو فاش طلع الطاكسي، مول الطاكسي تخلع، بان ليه داك المنظر بحال هكا، مبغاش يزيد، بقى واقف. هو داخل في الطاكسي تيقول الطاكسي زيد زيد، والطاكسي مبغاش يزيد، تخلع. ما علينا، جاو ديك الجزائريين تما. المهم منين شافوا ديك اللعيبه، البوليس اخرين اربعة هبطوا، جمو جايين قاصدين، هازين تما الفراده وجايين الجهه، هما ما عارفين شنو طاري، فهمتي؟ بانت لهم بوليسيات بزاف الفردي، هما خرجوا جايين هازين فراد. جاو وقفوا بحال هكا. دوك الدراري الجزائريين هزوا يدهم بحال هكا، قالوا لها: هادو راه حنايا كنتسالهم 150 دولار وهادي. قالت لهم: لا، نتوما درتو لنا عرقله ديال الخدمة ديالنا وهادي، وما عندكمش الحق، وقدامنا وخديتوا ليه فلوس وهادي، مرونة بحال هكا. مشيت عند واحد فيهم انا، قلت لهم: واش كتعرفوا هذا؟ راه دا لي طوموبيل البارح. ويقول لي واحد فيهم، قال لي: واش طوموبيله grise وهادي؟ قلت ليه: اه. قال لي: راه كان معانا البارح، كنا كندورو بها، راه هذا ديالنا، راه صومالي، هو اصل ديالو صومالي، راه تا هو تيكون هنا في ال secteur معانا، وكن طوموبيلتك ما سحبناش ديالك، راه البارح كنا كندورو بها وهادي. قلت له OK. قلت له: خويا تمشي تقول، سير قول عليها. مشى عندها نيت، effectivement مشى عندها، قال لها: راه قال لي على الطوموبيل، راه هو اللي كانت عنده الطوموبيل البارح، جا كنا كندورو بها، راه طوموبيله grise، كنا في سان دومينيك. بدا كيسمي لها كاع حتى فين كانوا وهاد. ديك الساعة فهمتي، جات هي قالت لي: شوف حنايا. المهم بقات كتهضر معاه على ديك المشكل اللي كانوا دايرين هما فاش كانوا شدوه وداكشي. طاكسي مشى عند بوليسي فوادوك، مشى عند طاكسي، قال لي: صافي سير تحرك نتايا ديه، انا واقف تما. جا عندي بوليسي اخر، مشى طلعني الطوموبيل الاخرى، قال لي: اجي انت طلع معنا هنايا. مشيت طلعت. الاخر قال الطاكسي زيد. الطاكسي هضر مع الطاكسي، قال لي: صافي زيد. الطاكسي démarra، زاد. ديك الوقيته خويا والدري صاحبي مشاو طلعوا للطوموبيل ديال الدري صاحبي، وقفوا بقاو كيتسناو. زاد الطاكسي وما يتبعوا الطاكسي، تبعوا الطاكسي. علاش؟ حيت عندنا السوارت ديال الطوموبيل مازالين عندنا، ما عرفناش فين كاينه طوموبيل واقفة وموقفه في وسط الزنقه. ثاني حاجه، ال sac اللي فيه les cartes les cartes بلوكيناهم ديك الليلة باش ما يقدرش يوتيليزيهم، ولكن permis و carte nationale باش تبقى تسنى فيهم هنا وباش يقدر يسيركولي في طوموبيل غادي تبرزيطه، فهمتي؟ خصو يتسنى، خصو يصيفط procuration للمغرب ويصايبوا ليه الوراق، يصايبوا ليه permis وهذه يعني. تبرزيط من الاخر. المهم مشى هو تبعوهم. الوقيته اللي كانوا تابعين خوادري، خويا تابعين داك الشفار في الطاكسي، الطاكسي وقيلا جرى معاهم من اللور. هو يقول لي، قال لي راه طوموبيله تابعانا، قال لي دورني poste ديال البوليس. داكشي اللي كاين. مشى خونا داه ال poste ديال البوليس، حطو تما، هما بقاو من موراه. خرج من ال poste ديال خرج مشى تيجري للباب ديال ال poste ديال البوليس، وقف تما وداير كيقول لهم يو زعما اجيو. صافي الدراري ما داوهاش فيه، مشاو زادوا شوية قدام وداروا وقفوا، بقاو كيشوفوا فيه. بقى هو واقف تما حدا الباب وكيشوف فيهم، تيقول لهم يلا زيدوا يلا جيو، وانا راه ما درت والو هادي وغندخل للبوليس. المهم الدراري ما هضروش معاه في الاول، بقاو واقفين كيتسناوه. مشاو داو راسهم، مشاو تخباو ليه في واحد البلاصه، والو هو بقى تما تيطل بحال هكا. في الاخر مبقاش كيشوفهم كاع، ما يبقى بزاف تما. المهم في هاد la période انا كنت مع البوليسي اللي هزني، مشى دورني للطوموبيل. قال لي انت هنا غنوقف انا وياك هنايا، غادي نقلبوا على السوارت نشوفوهم فين كاينين. المهم نشوفوا الا لقينا السوارت باش تحيد الطوموبيله من هناك، sinon غتعيط لل remorquage باش يحيدها لك من هنا، حيت ما يمكنش تبقى تما حابسه الزنقه. جاب الله ديك الساعة كانت شي 6 ديال الصباح ولا مع 6:30، مازال الطوموبيلات ما كيدوزوش ومازال الزنقة خاويه. normalement كانوا كيدوزو راه غادي تحبس لهم الزنقة كامله. داكشي اللي كاين. بقيت كنقلب انا والبوليسي، واحد ولد خالتي حتى هو كان معانا، كنقلبو كنقلبو والو ما لقيناهمش. صافي البوليسي قال لي انا نطلع الطوموبيل، حتى هو جاه البرد، قال لي نطلع الطوموبيل، انت بقى تقلب هنا، انا غنبقى معاك هنا au cas où زعما جاو الطوموبيلات وهادو باش نقول لهم زعما يقلبوا الدوره، راه ما يقدروش يدوزوا دابا. وصافي هادشي اللي كاين. انا مشيت قلت لولد خالتي، قلت ليه شوف هو كان هنا، كان في الطوموبيل هو وهادوك، donc الوقيته اللي جاو البوليس هو ما جاش، رجع للطوموبيل، وفاش شدوه البوليس ما كانوش عنده السوارت، يعني sûrement 100% فاش كان غادي في هاد البلايص هادو لاح السوارت باش ما يتبوتوش عليه انه عنده السوارت. قلت ليه غادي نقلبو مزيان، واخا قلبنا غنعاودو نقلب. داكشي اللي درنا، بقينا كنقلبو والو ما لقيناهمش. عرفتي هو قلت ليه انت سير من ديك الجهه، انا غنجي من هنايا كنقلبو. انا حاشاكم مشيت لواحد البلاصة ديال الزبل وبقيت كنقلب فيها، نقول له الا داز لاحهم في الزبل وما شفتوش، والو ما لقيناش. عاوتاني جايين ديك الجزائريين، تلاقيت معاهم، قلت لهم شنو كاين شنو كاين، وفين نقدر نلقاه، راه السوارت ما تعرفوش زعما فين يقدر يكون دارهم ولا هادي. قال لي لا قلب غير هنا. بداو كيقلبوا معايا تا هما مساكن، ما لقيناهمش. تم جاي واحد الدري مغربي تا هو معاهم، لحق عليهم، قال لي انا داك راه كنعرفو، راه صومالي، راه تيبات في واحد ال parking هنايا وسميتو. المهم قال لي راه ولد ال secteur، راه نجيبوه لك شحال عندك، كون هاني، راه نجيبوك شحال عندك، ديك الساعة دير ليه اللي بغيتي. قلت لهم لا انا ما ندير ليه والو، انا راه كون بغيت ندير كاع ما نعيط على البوليس. قلت لهم انا راه قانونيا باغي ندير معاه داكشي ديال القانون، عيطت على البوليس، قضيت على كلشي ديال البوليس، ما بغيت ندير والو، بغيت الصاك هو ياخذ، بغيت la carte nationale ديال خويا وال permis، هادشي اللي باغي. قلت لهم المهم الا تلاقيتو معاه نتوما في ديك ال parking ولا تلاقيتو معاه هنا ديز كما قلتو نتوما، هو تيكون هنا في ال secteur، سولوه وجيبوا ليه معاه ديك الكارطه وهادي وندور معاك. قال لي صافي هادشي، صافي هادشي اللي كاين. انا مع كنهضر معاه بحال هكا دورت راسي وبانوا لي في واحد القنت، كاين واحد ال resto كيدير بانيني، لتحت ديال الباب ديالو في القنت كيبان لي جوج ديال السوارت محطوطين. درتها هما يبانوا لي السوارت، مشيت هزيتهم، قلت لها عمر لقيت بعد السوارت. عيطت لخويا قلت ليه شوف راه لقيت السوارت، صافي حيد خلي الاخر تما جي. قال لي صافي داكشي اللي كاين. نيت لقيتهم هزيتهم، حيدت الطوموبيل، مشيت عند البوليس، قلت لهم راه لقيت السوارت، راه لا لقيتهم مليوحين تما في واحد القنت محطة كيما كانوا محطوطين السوارت. نحلف على بالله حتى خونا كان بحال قلتي باغي يرجع للطوموبيل، بحال في الاول شك وقال نحيد عليه السوارت نحطهم في هذا القنت هذا تنشوف واش هادشي معايا نيت انا ولا لا، باش الا ما كانش معايا يرجع يهز السوارت ويزيد بالطوموبيل بحال ما كاين والو. صافي البوليسي قال لي صافي انا غادي نمشي، قلت له صافي سير. عطاني واحد الورقة اخرى، قال لي المهم كانت شي حاجة ها هي ورقة وتسنى راه غادي تجيك lettre في الدار على قبل ال courant. قلت لي صافي. المهم جا خويا قال لي راه ما بغاش يخرج، بقى واقف قدام ال poste ديال البوليس، راه بقيناك معاه. وصلوا كاع، مشاو عنده وسولوه قدام الباب، قربوا عنده حتى الباب وهضروا معاه. راه المهم ها هو الفيديو، انا دابا غادي نوريكم فاش مشاو كيهضروا معاه. Tu t'enfuis où؟ Tu as cherché les choses dans la place où tu as stationné la première fois pour checker les choses. C'était où؟ Facile, facile, mon frère. C'est où, s'il te plaît؟ C'est bon, c'est sûr. Ok. صافي démarré الطوموبيل، مشيت شي في الكراج، عيطت على l'assurance، قلت لهم راه لقيت الطوموبيل، واش عندي شي تعويض وهذا؟ قالوا لي تيعيط لك l'expert وتشوف معاه. صافي هادشي اللي كاين. رجعت الطوموبيل، ال sac اليومين هذا مازال ما لقينا لا carte nationale لا permis. الحمد لله منين جات بحال هكا ولقينا الطوموبيل، هادشي اللي كاين. هادي normalement درت هاد story نيت على قبل هاد الغبرة اللي غبرت، ومنها نيت الواحد باش يرد البال، surtout هنا في ال centre-ville ديال مونريال. الناس اللي ساكنة هنايا، واحد يرد البال مع الطوموبيل. ما déjà الناس راه عارفه هنايا. حنا الغلط اللي درنا هو بقى السوارت بقاو في الداخل في الطوموبيل، الغلط ديالنا، ولكن الواحد غير يرد البال باش ما يطراش ليه بحال هكا. لحسن الحظ ان الدري صاحبي كان خارج مع 5 الصباح وبانت ليه، sinon راه كاع شوف واش لقاوها ولا ما لقاوهاش. وحتى الا لقيناها ولا لقاوها البوليس، تقدر تلقاهم دايرين فيها شي مصيبه. اصلا فاش دخلت انا والبوليسي في الاخر، عاودنا دخلنا للطوموبيل، لقينا داكشي ديالهم داكشي اللي كيكميو داكشي في الطوموبيل مرونة كامله، دوك les seringues. المهم بلا ما نقول السمية ديال داكشي اللي لقينا تما. الفاليزه حيدناها، لاحها ولا ما عرفتش، ما عقلتش واش لاحها واقيلا. لقينا واحد اللعيبات اخرين، واحد الطابيه، لقينا الوسخ كامل لقيناه تما. donc هادشي اللي كاين. نتمنى تكون هاد القصة ولا هادي الواحد يدير بها كيف ما كان الحال. الواحد الا خرج من الطوموبيله ديالو يسدها، يمشي يقضي غرضه ويرجع، واخا تكون تقضي غرض في 30 secondes. سد طوموبيلتك، ما تعرف شنو كاين. اول مرة طرا لي هذا ال plan هذا في كندا. كان déjà طرا لي واحد المشكل، كنت حاط واحد la valise ديالي في اللور ديال الطوموبيل، وكانوا هرسوا لي الزجاجة من اللور. وفي هادشي كامل في centre-ville، centre-ville فيه هاد المشاكل هاد. كانوا هرسوا لي الزجاجة وداو la valise كامله. كانت نيت فوق الطوموبيل كانت واحد الكاميرا، كنت عيط درت déclaration وداكشي، ولكن ما داروا معايا والو. البوليس هنا ما يديروا معاك والو فهادشي، باش نكون معاك صريح. اصلا حتى التجربة ديالي معاهم في هذا ال plan اللي طرا ليا دابا، وكيفاش كانوا كيهضروا معايا وكيفاش تعاملوا مع خونا اللي شفر الطوموبيل وهادي، ما نقدر نقول والو. المهم ماشي تعامل مزيان وما داروا حتى شي حاجه، حتى الطوموبيل هي الاخرى ما قلبوا عليها ما والو. كون بقات بحال هكا كانوا غيتسناو حتى غادي شي نهار يشدوا شي بوليسي الا كان حارك في feu rouge ولا يخشاها في شي بلاصه، عاد باش يعيطوا يقول لك راه لقينا طوموبيلتك. sinon راه ما يقلبوش كاع الطوموبيل. و je pense كاع الدول، la plupart ديال الدول يديروا معاك نفس الخدمه، ما يقلبوش على الطوموبيل، ماشي انت الوحيد اللي كاين هنايا. mais au moins منين كتشدو كتقدر تستجوبو، تقدر تحرش معاه باش au moins يقول لك شي information. هنا القانون ديالهم عنده الحق انه يسكت، وعنده الحق يقول لهم ماشي انا ويبقى ساكت، وما عندهم ما يديروا ليه. داكشي علاش الواحد يتفادى كاع هاد المشاكل هادو. هادشي اللي كاين. مهم انا خدام في واحد الفيديو اخر، ان شاء الله غادي نحطو لكم. نتمنى تكون عجباتكم هاد، ماشي عجباتكم ولكن تكون عطاتكم واحد العبرة و حسيتو بشنو يقدر يطرا. نتمنى تكونوا خديتوا عبره من هذا المشكل اللي طرا ليا، والواحد يدير رد البال. هادشي اللي كاين. تلاقوا في فيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم. تشاو.